الحال كاين مشروع أكورتام وكاين مشروع أمونتام. شبكة القبائل لازمها أسماوات كبار في الفارق، ما نقدروش نبنيو شبكة القبائل شغل أمونتام مرجع. عندنا على كل حال سونت دو فورماسيون اللي رانا رايحين، هذيك هي الأولوية نتاعنا. جو برومي دي سيبورتور إن شاء الله بلي لو سونت دو فورماسيون رايحين نبنيوه ونبداوه. يا لو تيران لاجياس كان لي دوبوي دي زاني راهو هكذاك، اون فايسي دو ليكسبلواتي ويكون عنده مدخول. اون فا فير ان بارتناريا مع اون سوسيتي وين يكون المدخول للفريق، ونكونوا ان شاء الله فريق كبير اللي يعود للواجهه القاريه، يعود للواجهه باش يدي لي تيفك ويكون الاستقرار في الفريق، وتكون بون جيستيون، وتكون لا ترونسبارونس، وتكون النيه في العالم. Sur place, faire une mouchoir avec le moderne, on va combler le vide des derniers postes des écrans, parce qu'on n'a on a pas beaucoup de choix. Mais nous, on a un salle, on a dit que les gens ont les postes à l'OMA, et on a dit qu'ils ont le plus. On a dit qu'ils ont le mercat, on a dit qu'ils ont le salaire, on a dit qu'ils ont le salaire.